اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم متابعين الغوالي. قبل البدء نحب نعتذر عن الانقطاع. طبعا نزلنا حلقة كتابة عن أنواع التيدي ومواصفات التيدي، وهاي الحلقة جدا مهمة. راح ننزلكم صور الطيور أو الحمام المستورد وصور العين الحمام وشون تكون وتفصيل جدا جدا دقيق، فلا تفوتكم هاي الحلقة لأن الحلقة جدا مهمة طبعا للمبتدئين، للهاوين اللي يريد يقتني من الحمام، شنو من الحمام يجيب، شنو العين، شنو الترتيب مالته والقزحية وكل الأمور بيها بإذن الله، يعني تفصيل دقيق جدا. تابعونا، راح نخلي لكم صورة والعين والهذا والأسماء الحمام إن شاء الله، معلومات جدا مهمة فلا تفوتكم، حلقة جدا مهمة وأتمنى تكملون هاي الحلقة للأخير، لأن إذا بالبداية الحلقة نص الحلقة وتطلع ما تستفاد شيء، لأن هاي المعلومات راح تصير جدا جدا مهمة للمبتدئ أو الهاوي. طبعا نبدي ياكم بصور الحمام وأسمائها، الأشكال الجميلة. طبعا أول طير عندنا الجولدن، هاي اللي طيور طبعا مستوردة الأصلية مثل ما يقول، اللي 100%. حاليا عندكم هذا الطير التيدي، طير عبد الرشاد تيدي، القوام، الوقفة، الطول، الشكل، شوف هذا الأصلي. هاي طبعا أقرب الطيور لل golden، يصيحوا لها الموتي والا. هاي الموتي والا أقرب الطير لل golden كشكل. طبعا المبتدئين هذا البالتيز يسمونه 35 علي والا، البانتيز، عفوا البانتيز مو البالتيز، البانتيز. هاي من طيور السيليكوتية، هاي البتيرة، هاي طيور السيليكوتية. طبعا هنا تعرفون قلنا ثلاث انواع. هذا الكمنجر، هاي بسم الله ما شاء الله لطيور الكمنجر، الكمنجر اللي الوانه والاشكاله والعين الحمراء المتميز بيها والفتشيل الشيء الراقي. هنا البانكا، هاي طير البانكا نوع من انواع التيدي، هاي طيور البانكا، بدأ اشياء بسم الله ما شاء الله. وهنا الموتيالا، طبعا هاي الطيور سيليكوتية واقرب واشكالها لل golden. هنا الفيروز بوري، هذا الطير فيروز بوري، نشوف شكله. هذا مثل ما حكينا بالمقطع السابق، هاي يسمونها هاري، هذه يصيحوا له طير، يصيحوا له هاري، طير بسم الله ما شاء الله شي راقي جدا. هذا الرامبوري، طبعا الرامبوري اكثر من نوع واكثر من شكل، وراح نخلي لكم صور يعني الرامبوري بالمقطع الاخير. هذا يصيحوا له الداب والا، هذا الداب من طيور الكاسورية، نوع من انواع الكمنجر، الداب والا. هذا العلي والا، طبعا هذا العلي والا سيليكوتي، من الطيور السيليكوتية. طبعا المدن هو السيليكوتي كاسوري. هذا طبعا بالعراق ماكو، يصيحوا دلال سري، يعني نادرا او ما تلقاه اصلا. هذا في الطير يعني حتى بباكستان، نفس موقع باكستان هم يشيدون به. هذا ال golden، هذا ال golden، هاي انواع طبعا الطيور الكاسوريات هواي، وال golden هم هواي. هاي جوهي يصيحون له، شوف الاشكال، من الطيور السيليكوتية يصيحون له جوهي، يعني تشوفه تقول هذا طير عراقي كذا. هنا يصيحوا له جادول، جادول. شوف الاسماء، طبعا هاي الاسماء على اسم قرى. هنا يصيحون البتيرة. طبعا احنا كلهجة يصيحون له بتيرة، كأصل كأساس بوتيري. هنا ماربولي، مار نامسي. طبعا هذا الطير ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني مسي طبعا قليل من عنده بالعراق، لكن شنو هنا امام الدين، امام الدين اللي احنا نسميه مالدين، هو اسم الطير، الاصل الطير اسمه امام الدين. هي هاي المعلومة. هنا طبعا هواي اسماء الها، هنا نيالة، واكو اسمه بلوش والا، نفس الشكل ونفس الانواع، واكو شينة نفس النوع. هنا استاذ محكم، هذا هم من نوع من الدابوالا، محكم يصيحوا له دابوالا استاذ محكم. هاي طيور بساود عراقية، طيور مثل ما يقول، هاي الطيور بساود عراقية، طيور كعكول فشي حلو عراقي، قلنا نرفقها. هسه احنا نبدي باللون هذا، العين تيدي، لون العين التيدي البي نثار او اندثار قليل حول الجفن. راح نروح شوف هاي العين التيدي البيضة الصافية، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. هاي هنا من العيون السيليكوتية، هيروالا، هيروالا من العيون السيليكوتية. هاي طير تيدي نفس الطير ذاك الأول بدائه. شوف ما شاء الله هنا الكمنجر، شوف الحمار ولون الحمار وشكل الحمار، هذا الكمنجر وهذا اللون الحقيقي للعين. اخوان المبتدئين الناشئين مثل ما يقول الهواة، شوف حمار عين الكمنجر، هذا الكمنجر الأصل. هاي طير سيليكوتي، هاي الطيور السيليكوتية يصير سواد أو مائل للسواد، أو مثل ما يقول يعني الشيل الوردي. هاي الطيور السيليكوتية. ماشي إخوان، شوف ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم، قزحية العين، شوف الشيء الراقي، راقي جدا ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا طير تيدي، شوف الاندثار الحمار، مو الا انا اشوف اندثار حمار قليل اقول هذا cross. اخوان ترى هاي معلومة خطأ، لان هو تيدي ناتج على شنو؟ ناتج على اصلا ناتج على cross، اما سيليكوتي اما شنو؟ اما كاسوري. وهاي نتيجة العين الاندثار الحمراء. عرفت الفكرة؟ شوف هاللون التيدي الابيض الجاي هيك بياض قوي، جاي نتيجة كراسة مع على شنو؟ مع السيليكوتي، والاندثار نتيجة هذا الكمنجر ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف الكمنجر، بابا صلاة على محمد وعلى محمد. العين الحمراء الصافية، الجفن، العين البؤبؤ الصافي، العين هسه راح تجي عين، هاي العين السيليكوتية. انظر للعين السيليكوتية اخوان وجمالها، بسم الله تبارك الرحمن وما شاء الله. يعني العين السيليكوتية من اجمل من اجمل من اجمل العيون انا عندي. شوف هسه راح نجيب لك العين هذا التيدي، عين التيدي الصافية وما شاء الله، لكن العين السيليكوتية رسم رباني، بس بسم الله ما شاء الله. شوف هاي العين الحقيقية للطيور من نتعاين. اكو هذا الفيروز بوري ناتج لأن هو خليط من تيدي على أشكال أخرى، طالع هاي نتيجة الفيروز بوري. هاي عين كمنجر، شوف الألوان العين الكمنجر، وكأنما عدسة أو خرزة مثل ما يقول. هاي تيدي، شوف أشكال التيدي، شوف كم عين راويناكم مثل ما يقول، لكن كل عين تختص به. ما شاء الله. هاي tidy، الاندثار الحمار اللي بيها، شوف نقاط مو طوق اخوان، هذا دلال موتيا، يعني هاي سيليكوتية اخوان.